بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ويانا طريقة رائعة اللي هو كيفية قراءة رسائل الأصدقاء في الفيسبوك دون علمهم. يعني شلون؟ هسه أنا راح هسه هذا حسابي وأدز رسالة على حساب الثاني. هسه راح ادز ادو، وهسه يجاني رسالة على الحساب الثاني الو. هسه طلع لي هنا تم العرض. فهسه اني راح اعلمكم شلون تقدرون قراءة الرسائل ودون علم صديقك في الفيسبوك. طبعا اول نحتاج هذا الرابط او هذا الاضافة، نيجي نلصق على المتصفح، لصق عنوان والدخول اليه. نيجي نسوي اضافة ثم تثبيت الاضافة. هسه الشباب مثل ما تشوفون هسه هذا الإضافة جاي يشتغل. هسه راح أروح على حساب الثاني، أدز نفس الشي ألو، مثلا نقول ألو. مثل ما تشوفون اجاني رسالة الو. هسه نروح على حسابي. شوف شباب ما طلع لي تم العرض الرسالة. شوف ما طلع لي تم العرض الرسالة. وأتمنى استفادتم من هذا الشرح البسيط، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.